من هو علي بن أبي طالب؟ وما قصته؟ علي بن أبي طالب بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب الهاشمي القرشي، أمير المؤمنين، وأحد العشرة المبشرين بالجنة، رابع الخلفاء الراشدين، وابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم، وزوج ابنته فاطمة رضي الله عنها، وأحد السابقين الأولين، وسيد من سادات المسلمين، وفقيه من أفقههم، وعالم من أعلمهم، وإمام من أئمة الهدى. نشأ في بيئة قريشية نبيلة، بيت النبوة، وربته يد النبي صلى الله عليه وسلم منذ صغره، وأحبه حبا شديدا. وأمه فاطمة بنت أسد بن هاشم بن عبد مناف الهاشمية القرشية. ولد علي رضي الله عنه قبل البعثة ب10 سنين، ونشأ في بيت النبي صلى الله عليه وسلم بعد أن أصابت قريش أزمة شديدة، وكان النبي يريد أن يخفف عن عمه أبي طالب، فأخذ عليا ليعيش معه، فنشأ في حجر النبوة، وتربى على يد خاتم الرسل، وكان ذكيا فطنا منذ صغره، يلحظ على وجه ابن عمه علامات النبوة قبل أن يبعث. فلما جاءه الوحي وبدأت الدعوة في مكة سرا، كان علي أول من آمن من الصبيان، كما روى ابن إسحاق وابن سعد وابن عبد البر، وثبت معه في أصعب ظروف مكة، ولم يتزحزح عن دينه طرفة عين. عرف علي رضي الله عنه ببطولته الفريدة، فقد خاض جميع الغزوات مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، إلا غزوة تبوك حين تركه النبي على المدينة، فقال علي: أتخلفني في النساء والصبيان؟ فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أما ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى؟ كما ثبت في صحيح مسلم. في بدر قتل علي رضي الله عنه عددا من أبطال قريش، منهم الوليد بن عتبة مع اختلاف الآراء، وكان له سهم كبير في النصر. وفي أحد ثبت مع النبي حين انهزم بعض المسلمين وأصيب النبي، فكان علي من الذين دافعوا عنه ببسالة. وكذلك في الخندق خرج لقتال عمرو بن عبد ود، أحد أشجع فرسان العرب، فقتله علي في مبارزة صعقت قريش. وفي فتح خيبر حين استعصى الحصن على المسلمين قال النبي: لأعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله، يفتح الله على يديه. فبات الصحابة كل يرجوها، فدعا النبي عليا، وكان يشتكي من عينيه، فمسحها النبي فشفي، ثم حمل الراية وفتح الله عليه خيبر. وذكر البخاري ومسلم هذا الحديث في صحيحيهما. كان علي رضي الله عنه من أفقه الصحابة، وكان عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: أقضانا علي. وقد قال العلماء إن عليا جمع بين الفقه والقضاء، وبين الشجاعة والزهد، وبين البلاغة والسياسة، ولذلك أحبه أهل الفضل من الصحابة وتلامذتهم، وكان من كتاب الوحي، ومن الذين رووا عن النبي كثيرا من الأحاديث. الإمام علي رضي الله عنه تزوج بعد وفاة فاطمة رضي الله عنها بعدد من النساء، وقد تزوج بحسب ما ذكره المؤرخون ما يقارب 9 نساء في حياته، غير ما ملكت يمينه. وقد أنجب عددا من الأبناء والبنات من زوجات مختلفات، وكان له من الأولاد ما لا يقل عن 17 ولدا، وبعض المؤرخين أوصل العدد إلى أكثر من 20 بين ذكر وأنثى، لكن الأشهر والمجمع عليه يدور حول هذا العدد. من فاطمة سيدة نساء أهل الجنة، أنجب منها الحسن والحسين، وهما سيدا شباب أهل الجنة، ومحسن الذي مات صغيرا مع اختلاف المؤرخين حول وجوده، وزينب الكبرى التي تزوجها ابن عمها عبد الله بن جعفر بن أبي طالب، وأم كلثوم التي تزوجها عمر بن الخطاب وأنجبت منه ولدين هما زيد ورقية. بعد مقتله تزوجت من ابن عمها عون بن جعفر الطيار، ثم من أخيه عبد الله بن جعفر. وتوفيت فاطمة بعد وفاة النبي ب6 أشهر، وقيل غير ذلك، ولم يتزوج عليها الإمام علي في حياتها. أما بعد وفاتها فتزوج الإمام علي من نساء أخريات، منهن أم البنين فاطمة بنت حزام الكلابية، وقد أنجبت له 4 أبناء، هم العباس وهو أشهرهم، وعبد الله وجعفر وعثمان، وقد قتلوا جميعا في كرب وبلاء مع الحسين. وأيضا أسماء بنت عميس زوجة جعفر بن أبي طالب وأبو بكر سابقا أنجبت لعلي يحيى وعونا.
أيضا خولة بنت جعفر الحنفية، وهي أم محمد بن الحنفية، وقد كان من الشجعان والأبطال، واشتهر بهذا اللقب نسبة إلى أمه. وتزوج أمامة بنت أبي العاص حفيدة رسول الله صلى الله عليه وسلم، أنجبت له محمد الأوسط. وأيضا أم حبيبة بنت ربيعة، وهي الصهباء، انجب منها عمر ورقية. وتزوج ليلى بنت مسعود، وانجبت له أبو بكر وعبد الله. وأم سعيد بنت عروة الثقفية أنجبت أم الحسن ورملة. وتزوج محياة بنت امرئ القيس الكلبية، وأنجب أم يعلي. بعد وفاة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، كان الإمام علي رضي الله عنه في طليعة من انشغلوا بتجهيز النبي ودفنه، وقد اعتكف مدة في بيت فاطمة رضي الله عنها. ولما اجتمع الصحابة على بيعة أبي بكر الصديق رضي الله عنه، تردد علي في البيعة أولا، لا اعتراضا على شرعية الخلافة، بل لانشغاله بجمع القرآن وملازمة أهل البيت، كما ذكر ابن حجر في فتح الباري، ثم بايع في وقت لاحق كما ثبت في صحيح البخاري. وفي خلافة عمر بن الخطاب رضي الله عنه، برز الإمام علي كمستشار عظيم، وكان عمر يجله ويقدره، وكان له دور بارز في الفتوى والقضاء، وشارك في الشورى التي اختارها عمر لاختيار الخليفة من بعده. وفي عهد عثمان بن عفان رضي الله عنه، بقي من كبار أهل الرأي، وكان ينصح الخليفة، وقد حاول إصلاح ذات البين في أواخر خلافة عثمان حين اشتدت الفتنة، لكنه لم يفلح في إطفاء نارها، وقد حزن كثيرا لمقتله. بعد استشهاد الخليفة عثمان بن عفان رضي الله عنه، أجمعت الأمة في المدينة على مبايعة علي بن أبي طالب رضي الله عنه بالخلافة، وقد كان زاهدا فيها، لكن واقع الأمة المضطرب دعاه إلى قبولها حرصا على وحدة المسلمين. شرع علي منذ توليه في إصلاح الأوضاع وتبديل بعض الولاة ممن كثر الكلام حولهم. وفي تلك الأثناء وقعت مواجهة مؤسفة بين فئتين من الصحابة، إحداهما تضم السيدة عائشة أم المؤمنين وطلحة والزبير رضي الله عنهم، وكان هدفهم طلب القصاص من قتلة عثمان. وقد سعى علي جاهدا لتفادي القتال، لكن التدخلات الخارجية حالت دون ذلك، فكانت واقعة الجمل التي انتهت بعودة أم المؤمنين إلى المدينة مكرمة معززة. ثم وقعت واقعة صفين بين علي ومعاوية بن أبي سفيان رضي الله عنهما، وكانت ظروفها أشد تعقيدا، وانتهت بالتحكيم الذي زاد من تمزق الصف، ونتج عنه خروج فرقة عرفت بالخوارج، قاتلهم علي لاحقا في النهروان، وحقق النصر عليهم، لكن الفتن لم تهدأ. وفي فجر 17 من رمضان سنة 40 للهجرة، بينما كان علي يصلي الفجر في مسجد الكوفة، باغته الخارجي عبد الرحمن بن ملجم، فضربه بالسيف على رأسه، ثم حمل إلى بيته، وظل أياما يعاني أثر الجرح حتى توفاه الله. في النهاية كل بني آدم خطاء، وخير الخطائين التوابون. وهذا يدل بوضوح أن الخطأ طبيعة في جميع البشر، فلا عصمة لأحد بعد الأنبياء، وإنما الشرف في التوبة. إذا أعجبك الفيديو قل لنا من أي بلد تتابعنا.